مبروك، حصلت على الفيزا للدراسة في ماليزيا. بس استنى، قبل ما تيجي ماليزيا لازم تشوف هذا المقطع. كنا بنعرف انه بعد فترة تقديم على القبول جاء وقت التقديم على الفيزا، وبعد التقديم على الفيزا يحصل الطالب على ايفال. الايفال هي مجرد تصريح بانه الطالب بامكانه السفر للحصول على تأشيرة الطالب. معظم الطلاب عند حصولهم على الايفال على طول يحجز تذكرة ويجي ماليزيا، وهذا الشيء غلط. وخليني اقول لكم ليش. في 3 أشياء لازم نفهمهم تمام. أول شيء الإيفال تقدم عليها من بلدك قبل ما تيجي ماليزيا، وهي تصريح بأنك مؤهل للحصول على فيزا الطالب. الشيء الثاني اللي ممكن نطلبه منك هو لبعض الدول فقط، اللي هو SEV Single Entry Visa. هو تصريح لدخول البلد، وبعد ما تدخل البلد معك صلاحية 30 يوم حتى تكمل كل الإجراءات اللي من ضمنها دفع رسوم الجامعة، وأيضا تسليم الجواز حتى يعطوك الستيكر تبع الإقامة أو الستودنت باس. يعني من الآخر هي 30 يوم بس. لو أنت جيت بدري ممكن إنه 30 يوم يخلصوا والتسجيل لسه ما فتح، مو تطلع برا البلد مرة تانية وترجع تقدم، أو تجي متأخر ويكون التسجيل لسه ما فتح. وللمعلومية 30 يوم هذه مو كلها للتسجيل بس، لازم تخلص إجراءات التسجيل في أول أسبوعين 10 أيام من 30 يوم بس. هذه المهلة. لهالسبب لازم إنك تتواصل معنا قبل ما تجي لماليزيا وتحاول تنسق المواعيد، ونحن حنعطيك المواعيد المناسبة اللي تقدر تجي فيها ويكون التسجيل مفتوح فيها وأمورك طيبة إن شاء الله.